علاش منين كتمشيو للحمام كتجي حتى قدام مرا جالسة وكتكفاي بحال هكا وتقادي الكاميرا ديالك مع هذيك اللي وراك؟ علاش وانتي ما لابساش حوايجك نهائيا، دايرة بحال ولداتك امك؟ علاش؟ هذه الاولى. علاش كتلبسوا string خيط خيط بوحدو في وسط الحمام ديال العيالات وانتم غير العيالات مع بعضياتكم وانتي لابسه هذاك؟ علاش كتلبسيه؟ راه خاصك على الاقل الا ما لبستيش slip عادي ولا كيرت عادي، لبسي شورت ولا لبسي صايه ولا لبسي هذاك العادي ماشي ديال الخيط. علاش كتلبسيه مشبك؟ كديري show show في الحمام. علاش منين كتشدي جلاسه اولا طيابه تحك ليك كتحيديه، كتحيدي كلشي وكتنشري رجلك وكتخليها تحك ليك؟ علاش؟ وكتخليها تحك ليك حتى ديك البلاصة، حتى التوتو ديالك كتخليها تحكو ليك، ما كتستريش وتقولي لا حشومه هاد المراة هادي مسكينه كتجري على طرف الخبز نعطيها تحك ليا، وديك البلاصة نقول لها stop، تلبسي ونقول لها هنا لا ما تقيسيش ليا هنا. وتا اللي كتكون لابسه الجلاسه كتقول كتخشي ليها يدها بالكيس تحت من تما وتحك زعما بحال هكا، بحال مثلا بحال هكا هكا، والاخرى عاجبها الحال ومخليها كتحك. علاش؟ راه من الاداب ما خصكش ديري بحال هكا.